السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غنحضر معكم الفطائر ديال المقله بدون الفران. الفطائر ديال المقله كيجيو فنين بارك الله. عندي هنايا نص كيلو ديال الدقيق الفرص، ودرت شوية ديال الحرش، يعني الفرص الحرش يعني وصافي. درت شوية يعني المعلقة كبيرة ديال الخميره الفورية ديال الخبز، درت معلقه ديال سنيده، درت شوية ديال الملحة على حسب الذوق صافي. المهم ها نتوما وغنعجن العجين ديالي ماشي الفرص يعني بوحدو، يعني درت شوية ديال هذا ديال الحرش، يعني بحال يعني نحيد الدقيق الابيض يعني الحرش بحال الفينو وصافي. درت غير شوية، المهم تقريبا جوج كيسان، حيت نسيت درت الدقيق في هذا لان يعني ما وريت لكم. درت يعني المهم تقريبا نص كيلو ديال الدقيق مجموع بالعبار نص كيلو صافي. عجنت العجين ديالي كما كتشوفوا بالماء دافي، يكون دافي وحيت على حسب الجو صافي. غنخليه حتى يخمر، بدات يعني الحليب لا والو، الماء صافو والخمارو والملحه، الملقه ديال سنيده. درت شوية ديال الزيت بحال هكا باش ما يلصقش ليا في العلاقة صافي. غنقفل العجين ديالي بحال هكا كما كتشوفوا، غنخليه حتى يخمر ان شاء الله. صافي غندوز نسيب الحشوه ديالنا. عندي هنايا تقريبا كيلو لاروب ديال هذا الصدر ديال الدجاج، يعني كيتباع بحال هكا، بغيتي نقطع يعني بغيتي بحال هكا وصافي. تقريبا نص كيلو وصافي. عندي هنا الفلفله اللي وريت لكم داك النهار، غسلتها مزيان مزيان ودرت يعني وفلحت يعني حتى نشوف يعني كما فيه شي حاجة بحال شي بخش ولا شي حاجة في الداخل ديالها، وغسلتها بشوية ديال الخل ودرتها في البلاستيكات ديال المجمد، ودرتها في الفريغو يعني صافي. خليتهم هكا ما قطعتهم ما والو، حيت الا قطعت الفلفله كيجي يعني باسل في الماكلة وما عرفت علاش في العمارة يعني هكا كيجي بحال يعني بحال يلاه شريتي، كيجي طري ولا كيجي فن كيجي بنين. جربوا هاد الطريقة وردوا عليا كيجي واعر وصافي. خليت بحال هكا باش يجي يعني حيت مع تجمز. المهم ها نتوما غنقطع الصدر ديال الدجاج اللي كما كتشوفوا قلت لكم غنشحر يعني صافي. ها هو بسم الله، شي يعني الكمية بارك الله. المهم على حسب يعني كل واحد يعني افضل العائلة وصافي. وشعلتي الفرن كما كتشوفوا ها هو، غنخليه هاد شوية ديال الزيت وصافي. غنخليه حتى يتشحر مزيان وصافي. الفلفله كما قلت لكم شوفوا كما قلت لكم كي كيجي والله كيجي فن بارك الله، ما كيجي يعني لا ويا ما والو الصراحة، كيجي بحال يعني يلاه شريتي الصراحة الفلفله كتجي طري وكتجي فنه في الحشوه. المهم خليته هكا ودرته في المجمد يعني غير غسلته صافي. درت شوية ديال العطريه الملحة، المهم العطريه كلشي يعني مخلطه، الثومه بودره، الملحة، شكنجبير، حرقوم، تحميره، ملحة صافي، شوية الزيت. درت غير شوية تندير الفلفله، حيت درت غير الفلفله والبصله والصدر ديال الدجاج. قطعت يعني بحال يعني الشكل ديال القضبان. المهم بغيتي طحنوه ولا انا كاين خليته هكا جا بنين الصراحة، يعني ما درت لا الخضرة لا والو، درتها الفلفله والبصله. شوفوا كما قلت لكم كي كيجي كنخليها هكا والزريعه ديالو كلشي يعني كديرو في المجمد، والله الا كيجي يا سلام صافي. كان يعني كنخرج يعني داكشي اللي بغيت. درت جوج حمرين، جوج خضرة يعني خضرة وحده قلت لكم جوج بارك الله ما شاء الله كبير بارك الله كما كتشوفوا طري الصراحة كيجي واعر هكا حسن والله الا حسن. اما جربت انايا كنقطع الفلفله ولا يعني كنقطع بالشكل اطول يعني ولا الشكل رقيق كنديرو في الثلاجة كيجيو ما عرفت. بحال يعني كيجي مور في العمار ولا ما عرفت. المهم هانتوما حيت ليه يعني الزريعه ديالو كيجي يعني فن بارك الله. المهم هانتوما غنشحر الصدر ديال الدجاج ديالنا مزيان كما كتشوفوا. كما قلت لكم هاد الفطائر والله الا كيجيو بنان. شوية القزبر المعدنوس صافي، البصله غير حبه وحده صغيرة، ودرت الثومه البودره يعني حيت ما عندي يعني هذا، حيت درت الثومه بودره كما قلت لكم، ما عندي الثومه طريات لكم. وهاد الضماد ديال يعني هذا ديال الدجاج كما كتشوفوا، الضماد ديال الدجاج يعني ماشي صافي، هي كتعطي يعني واحد البنه وصافي. غنخليه يتشحر مزيان مزيان، حيت انا حيدت ليه الصوت وكندوي في المونتاج وصلت الفيديو يعني ندوي في المونتاج بحال هكا. وكنتمنى يعجبكم يعني الفطائر اللي حضرت معكم اليوم، الصراحة جاو واعرين بارك الله ما شاء الله. غنقطع الفلفله بحال هكا كما قلت لكم، كتجي الفلفله يلاه والله العظيم يلاه شديتي الصراحة ما كيبانش يعني فيه درتي في الفريكو ولا والو، والله الا كتجي هكا احسن. صافي خديت الموس الصغير هذا والله الا كان حكم فيه الصراحة، كي ماشي بحال الموس كبير، ما كنحملش انايا داك الموس كبير الصراحة، ديما كنخدم بهذا الموس. الا فيا كنبقى نقلب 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 حتى نلقى الصراحة خلصت معاه. المهم هانتوما هذا حكمت فيه الصراحة وماضي، واخا كتشوف هكاك ماضي بزاف. ها نتوما غنقطع الفلفله ديالي كما قلت لكم، درت غير الفلفله والبصله، جا بنين بارك الله. واحد الحشوه اش غنقول لكم بنينه بارك الله، اقتصادية وسهلة وبدون يعني الفرماج. بغيتي ديروا الفرماج ديروا الفرماج، انا ما درتش الفرماج نهائيا، درت هكا وصافي، حيت كاين اللي ما كاينش يعني الفرماج. ها نتوما شوفوا الفلفله والله الا شدات راسها الصراحة، وداك الزريعه يعني كتشد في راسها يعني الصراحة، كتكون بحال كما قلت لكم، ماشي بحال الا قطعت بحال هكا ودرتي في البلاستيكات كتجي ما عرفت، كتعجبني الصراحة. ها نتوما وكنتمنى تعجبكم يعني الفطائر اللي حضرت معكم، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم، على ال j'aime ديالكم، على الكومونتيرات الزوينين بحالكم. شكرا بزاف، الله يحفظكم ليا، الله يخليكم ليا، وشكرا بزاف. صافي غنقطع الفلفله كاملة كما قلت لكم، وواحد حرة حيت ما عندي الهريسه الا عندكم الهريسه ولا المهم الحر، هي الحر ديروا شوية باش يكون فيه النسمه ديال الحر، الا بغيتو نتوما، الا ما بغيتيش يعني الحر بلاش ما ديروش الحر. ها نتوما كما كتشوفوا صافي نشحرها مزيان، حيت حولتها في هاد الجهة ماشي بحال داك الجهة، باش يعني ما باش تشحر مزيان، باش ما تطلق يعني الماء، تشحر مزيان فلفله صافي. وشوية جات واعرة وبنينه بارك الله ومعلكه، والله الا جات يا سلام. صافي درت شوية ديال les choux، قطعت les choux درت في بلاستيكات بحال هكا، هذا واخا قطعت يعني ما كثر ليه والو، درت غير شوية ديال les choux، حتى هو ما كيبانش يعني غير كيعلك يعني الحشوه صافي ما كيبانش، كلشي داب كلشي زوين وبنين الصراحة. من بعد الفطائر يعني غنفحكم ان شاء الله في رمضان ان شاء الله. صافي العجين ديالي ها هو خمار بارك الله. عندي هنا شوية ديال الزيت، ما غنكثرش الزيت، غير كندهن يدي بالزيت باش ما يلصقش ليا فيا العجين يعني. وصافي. صافي غندير بحال هكا، حيت هاد الفطائر غيكون طوالين، يعني الصراحة جاو واعرين بارك الله ما شاء الله، ومقرمشين بنانين الصراحة وساهلين. جربوا ان شاء الله باش ديروا في رمضان ان شاء الله. باركم عليكم هذا الشهر ان شاء الله، غيدخلنا علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين كاملين بالصحة والهنا. وصافي كنشكل العجين بحال هكا، شكل اطول كما قلت لكم. وصافي كما كتشوفوا غنقطع العجين كما قلت لكم بحال هكا هذا الشكل، وكان نقرص يعني بحال هكا غير بشوية بحال هكا كما كتشوفوا. شوفوا العجين جاي يا سلام شرطب بارك الله. الحشوه جات معلكه كما كتشوفوا، شوفوا بارك الله ما شاء الله جات معلكه وفنه بارك الله. ها هي. وصافي غنعمر هاد الفطائر كما كتشوفوا، والله الا جاو بنان بارك الله ما شاء الله معمرين. كما كتشوفوا هاد الصدر يعني ديال الدجاجة خليت يعني بحال هكا بان يعني بحال قطبان، يعني جاو يا سلام والله الا جا فن بارك الله. الحشوه راه ما نعاود لكم بنينه بنينه بزاف. ما نقطع يعني كان عفوا كندهن يدي شوية ديال الزيت وكنديرو بحال هكا غير بشوية، يعني كنشدو مزيان، يعني كنقفلو مزيان يعني باش ما تخرج ليا الحشوه. وكندير يعني بداك الجهة، ماشي داك الجهة اللي قفلنا يعني اللي سدنا، يعني كنديرو بداك الجهة في المقله صافي باش ما تحل لي، باش ما تخرج ليا الحشوه. ها نتوما حيت كنقرصو يعني كنطيبو ما كنخليش يخمر ما والو، جاية سلام. ها لا الا جا بارك الله ما شاء الله. صافي نوري لكم بحال هكا جاية سلام بارك الله، وبنين بنين بنين جاية سلام فن بارك الله. اللي كنحطها في الطبسيل صراحة جاو يا سلام فنين بارك الله. ودرت يعني العصير والله الا جاو يا سلام بارك الله ما شاء الله. صافي غنوري لكم بحال هكا وغنحبس يعني التصوير، حيت ما بلا ما يجي la vidéo طويل، يعني حيت الا طويل الفيديو يعني كيجي يعني ممل الصراحة. المهم ها نتوما كيجيو الفطائر جاو يا سلام بدون الفران. كنديرو بحال هكا هاد الجهة باش كلشي يعني كيطيب. ها هو نوري لكم داك الجوية ديالو، شوفوا والله الا جاو يا سلام بحال الطاكوس، والله الا معمرين واحد الحشوه فنه بارك الله. كنديرو بحال هكا باش يطيب في الجناب. المقله سخونة والله الا كتجي هاد المقله سخونة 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 بزاف. صافي ها هما نوري لكم مزيان. الصراحة جاو بحال الطاكوس فنين والله الا جاو يا سلام بنين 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 بزاف. صافي كنخليه بحال هكا تيطيب في الجناب. صافي غنوري لكم بحال هكا، شوفوا كما قلت لكم. تبارك الله ما شاء الله، وساهلين بزاف بزاف. غير جربوا وردوا عليا، والله الا غيعجبكم ان شاء الله وينفعكم في رمضان ان شاء الله باذن الله. صافي كنديرو بحال هكا، كندير شوية ديال الزيت في المقله، شوية غير شوية يجي محمرين. كنديرو بحال هكا كنخليه وين العافية تكون مهيله، تخلي المقله يعني حتى تسخن مزيان. نقصي البوطه باش ما تحرق لكم، يعني كتجي يعني معجنه. شوفوا والله الا جا مكريمني، عرفتي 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 واحد الله العظيم بلا ما نشكر يعني راسي الصراحة جاو واعرين فنين بارك الله. شوفوا بارك الله كما قلت لكم، شوفوا يا سلام ومعمرين بزاف. هذاك الطريفات ديال هذا ديال يعني الدجاج فن بارك الله، بنين. ديك العشوه بنينه بزاف، ما كثرت بزاف في الخضرة، خليت يعني غير صغار شوية يعني كما شفتوا. شوفوا بارك الله كي جاو يا سلام. صافي غنخليه بحال هكا بليا صراحة كيوقف بحال هكا، خليه يعني حتى يطيب مزيان في الجناب. شوفوا بارك الله وخفافين خفافين خفافين والله العظيم فنين. نقصي البوطه باش تكون مهيله العافية. تنشوف المقله يعني كتجي باردة، حيت هاد المقله ثقيلة كتبغي يعني العافية مزيان. كنقصي كنجهد ليه يعني واحد شوية، كنقص ليه واحد، كنخليش باش تكون مجهده. المهم ها نتوما صافي، هي جات كتشهي بارك الله، وساهلين دغيا. غديروا يعني في الفطور ديروا الحرير ولا السوا دغيا غيكونوا واجدين الصراحة، ما فيه لا تسمره لا والو، ويعطي الكمية بزاف ويشبع. غير الفطائر فني نشوفوا كما وريت لكم. وصافي كما قلت لكم صافي طيبت يعني الفطائر ديالي. عندي هنا شوية ديال الفريز غسلته مزيان مزيان بالماء وشوية ديال الخل. غندير العصير ديال الفريز والبنان والحليب وياغورت، اي ياغورت اللي بغيتو نتوما. كيجي يعني بنين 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 بزاف، ولا دانون، المهم اي دانون اللي بغيتو نتوما كيجي يا سلام. وصافي كنتمنى يعجبكم يعني الفيديو اللي حضرت معكم. وما تنساوش خصكم كما العادة التشجيعات ديالكم وال j'aime الفيديو، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ما فيه باس الصراحة. درت يعني تشاركتي يعني اللي مازال ما يتشارك يعني يتشارك، يدير j'aime ديال abonner. وشكرا بزاف، وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وشكرا بزاف بزاف. وصافي ها نتوما كنشكر الحباب ديالي كيما كنت يعني كنشكركم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم. مع العصير ديالنا طحناه جا يا سلام بنين بنين بزاف. غنوري لكم شوف كي كيجي والله الا جا يا سلام خاطر وبنين بدون السكر. العصير اللي حضرت معكم بدون السكر وبنين، فيه السكر يعني الا درتي البنان بلا ما ديروا السكر. المهم الفطائر ديالي كما قلت لكم جاو بنانين بارك الله، سخونين مقرملين. وصافي درت شوية ديال يعني العصير كما شفتوا، درت العصير قلت لكم شوية درت العصير وصافي. صافي ها نتوما الفطائر ديالي بارك الله ما شاء الله. شوفوا كي كيجيو، وديروا يعني الصراحة جربوه وردوا عليا غيعجبكم ان شاء الله. مع العصير، العصير بدون سكر صحي 100% بدون سكر الصراحة، وجا بنين الصراحة بدون سكر. الا درتي البنان في اي عصير بلا ما ديروا السكر، البنان حلو. وصافي كنتمنى يعجبكم هاد الفطائر مع العصير اللي حضرت معكم بارك الله ما شاء الله. شوفوا. قطعت وحده باش تشوفوا معمره كما قلت لكم، كيجيو بحال الطاكوس، والله الا جاو فن بارك الله. ودرت وصافي، كنتمنى يعجبكم وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.